السلام عليكم، تحياتي لكم خوتي وخواتاتي المغاربة والمتتبعين الاعزاء الكرام. اليوم معكم من سوق اربعاء مكناس، ومتواجدين حاليا في كما تنقولوا في الرحبه ديال الحولي. واليوم اخوتي تسارينا السوق وتنجيبوا لكم شي حاجة اللي هي راس السوق، ودائما تنصوروا مع با البوشيخي لانه عنده حاجة راس السوق وحاجه مزيانه وحاجه اللي ما كتحمرش الوجه. كي داير اخويا؟ مزيان؟ هانيه امورك مزيان؟ شنو عطاوك في هذا المبروك اخويا؟ 50، 150. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله. 150 الف ريال اخوتي. ويني حولي زين. شنو داير في السن؟ رباع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. متواجدين اخوتي كما تنقولوا في سوق اربعاء، ودائما تنجيبوا لكم شي حاجة ديال السردي اللي هي top، وشي حاجة اللي هي كما تنقولوا ديال العشاقه وديال الفحوله. دابا هذا واش للذبيحه ولا للفحوله؟ ها عيبوا للذبيحه ياك اود عمي. كما قال الاخ ديالنا عيبوا للذبيحه. وغادي نزيدوا نوريوكم اخوتي الغنم زينة عند با البوشيخي ما شاء الله، معروف غير بالمليح وراس السوق. والله العظيم اخوتي الا معروف غير بالمليح وراس السوق. وكم زيد اخويا سير، تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك، اللهم بارك وزد في ذلك. هذا هو البيوت يربيهم. اخويا هذا هو البيوت يربيهم. هذا هو المربي، انت هو المربي اخويا. اللي غنم زينة تبارك الله. وخلاص با البوشيخي راه معروف بالمليح، ها معروف المليح. لا جبد جبد لهنا الحولي يبان، بغينا الحولي يبان. جبد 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 باش يبان الحولي. تبارك الله ما شاء الله. وانتم دعمونا اخوتي ب les likes وال partage، وديما ان شاء الله تشوفوا معنا الا الجديد. زيد اخويا شد معنا شي حولي، زيد شد معنا شي حولي اخويا باش نصوروا للمتتبعين. و هذا هو اللي كنتي شاد دابا هنا، ها 150 الف ريال تعطات فيه تبارك الله. سمح لنا اخويا، 150 الف ريال تعطات فيه. الله يحفظك المرضي. ويني حولي زين، ودائما تنصوروا مع خويا عبد الوهاب المليح المليح وراس السوق. وعطينا شي كلمة ديالك السي عبد الوهاب في هذه القناة ديالك السي عبد الوهاب. مرحبا خويا مرحبا. ما بقاو دابا بالنسبة لهاد الاثمنه اللي ولات دابا ولات خيال. ياك اخويا، والله العظيم. يعني الانسان ولا تيطج تيسمع. حنا ولينا غير مولزين في السوق وصافي. ولكن اللي تيعجبني فيك علاش انت عشاق اخويا وما تتخلعكش الاثمنه ما تتخلعكش. ولفنا هادشي. ها يعني البلية ما نعرفش دابا نخدم في الصغير انا. ها الا ما كانش الغلط والمليح والسر المليح ما ديروش قدام نهائيا، باش ما كان غندير تبقى غير جالس عندك الربح. نوقف على المليح ولا بلاش. تبارك الله عليك اخويا البوشيخي، وهنيئا لك. الناس راه تتشكرك، ها والله العظيم الا تيشكروك الناس بزاف بزاف، لانك تتجيب الحولي راس السوق، ولا ما كانش راس السوق ما تتخدمش السلعة. وكما تنقولوا اللي بغى شي حاجة اخويا البوشيخي فين يجي لعندك اخويا؟ دائما الحي الجامعي، الحي الجامعي في مدينة مكناس، مدينة مكناس. وعطينا 67 زيد 66 زيد 67 زيد 36. هذا هو الخاص ديالك اخويا البوشيخي. عاود لنا اخويا باش 06 67 نعم. 66 نعم 67 نعم. 36. 36. اللي بغى شي حاجة يتصل بالبوشيخي مدينة مكناس وفي اسيمه الحي الجامعي. مرحبا قرب السويقه. دائما مرحبا. الله يحفظك اخويا البوشيخي، اللهم بارك اللهم بارك اخوتي وزد في ذلك. خرفان زينين وخرفان ملاح ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله اخوتي الا دائما تنتواجدوا معكم في مدينة مكناس وتنتساراو السوق، ولكن تنحاولوا نجيبوا لكم شي حاجة ديال راس السوق اللي غنصوروا فيها وغتعجب المتتبعين ديالنا اخوتي. كما تتشوفوا الرحبه ديال السوق اخوتي راه هي صورتوها اخويا، صورتوها والله الا راس السوق. با البوشيخي باش معروف، ها قال لي مسكين الا ما كانش المليح ما تنخدمش الحولي كاع نهائيا. ما شاء الله والله الا راس السوق تبارك الله. 150,000 راه معطيه فيه 150,000 اخويا. دابا انت بحكم ما تساريتي هاد الصباح بالسوق شنو بان لك، واش كاين الثمن ولا ما كاينش الثمن؟ بالنسبة للمليح كاين الثمن. ها المليح كاين الثمن. شتي هاد الصبح هذا شفت الناس كتخرجي الخروفي ب 110 120 130. المليح بالحق. شي راه هذا هو.